بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده 30 مارس 2016 ومحدثنا الليله هيكون الزميل العزيز الاخ يحيى شرش. الاخ يحيى شرش الحقيقه بيدي محاضرات قبل كده اكتر من مره، بيتميز ان ثقافته علميه، بيبقى فيري بريسايز، بيبقى حاد جدا واضح جدا في كل كلامه، لان بيربط العلم دايما بالعلوم الميتافيزيكس. فهو ان شاء الله النهارده هيكلمنا عن الظواهر الروحيه. وكلمه الظواهر الروحيه دي برضه عشان نفسرها نقول ايه؟ حوادث بتحصل، احداث او حاجات بنشوفها او بنسمعها خارج الحواس الخمس ولا يمكن تفسيرها بالقوانين العاديه. دي ظواهر روحيه، والاخ يحيى هيبتدي يكلمنا وفي الاخر نعلق تعليق بسيط وناخد الاسئله لاي حد يسال سؤال، نقول له اهلا وسهلا بك. مساء الخير وشكرا على حضوركم. مش عارف ليه الدكتور سيد متوسم فيا ان انا يعني عندي مواضيع اقولها، انما انا ما عنديش، لا انا زي بعض الزملاء هنا اللي عندهم مواهب يعني علشان يقدروا يتكلموا عنها، ولا انا بقرا وعندي مواضيع فلسفيه زي برضه بعض الزملاء اللي هنا اللي بيلبسوا اسود في اسود على طول. انما بحاول اجتهد يعني، واحنا كلنا يمكن الغالبيه زي كلنا يعني جينا عشان عندنا فضول ان احنا نعرف الظواهر الروحيه دي ونعرف الدنيا فيها ايه، وهل هي كده وبس وبعد كده في ايه. وكلنا بنحاول نغذي الفضول ده بان احنا نقابل ناس من ربنا يعني حباها بشيء من الموهبه في المجال ده، او بنقرا ونقعد نتكلم مع بعض ونحكي. فعلشان اخلي بقى الدكتور سيد يحرم يقول لي محاضرات تاني، قررت ان انا كنت دايما في حته في التصنيف بتاع الظواهر الروحيه بتتعبني كده. حتى عنوان الكتاب اللي الدكتور سيد عامله ده واحد من اكثر من 10 كتب هو عامله، بيتكلموا عن الوساطه الروحيه ميديمشيب، والوساطه دي بيتفرع منها حاجات، رغم ان انا في رايي ان الوساطه دي جزء من الظواهر الروحيه. فانا هتكلم يعني موضوع محاضرتي النهارده عن الظواهر الروحيه من وجهه نظري انا، كانها يعني رؤيتي انا الخاصه وازاي انا بصنف الحاجات دي. بس قبل ما ابتدي اتكلم عايز اعيد على شويه نقط اساسيه، ابجديات يعني في تعريف الامور قبل ما نتكلم في الظواهر الروحيه. اولا كلمه روحيه كلمه في اللغه العربيه غلط. احنا ما بنتكلمش على روحيه بمعنى روح. احنا قلنا واتفقنا ان احنا اليونت الموجوده حاليا ده اللي قدامنا كلنا جسد بشري متمثل فيه النفس، والنفس دي شغلة الحياة فيها هي الروح. فاحنا مش بنتكلم عن الجسد البشري ده، الجسد البشري ده جزء فيزيقي مش بنتكلم عنه، والروح دي ما احناش عارفينها ولا اي حد عارفها. احنا بنتكلم عن النفس اللي هي الشخصية الكينونة اللي هي بتتجسد هنا اهو في الجسد البشري ده اهو، واللي هي حية وبتستمر في الحياة بالروح بعد ما الجسد البشري ده بيفنى. انما رغم كده نلاقي ان يعني شيخ الجماعه السلفيين ابن تيميه التلميذ بتاعه ابن القيم الجوزيه له كتاب مشهور جدا اسمه الروح. كتاب مشهور جدا جدا بيتكلم عن تجارب روحيه وظواهر روحيه وظواهر وساطه ورسائل جت من العالم الاخر. الدكتور رؤوف عبيد برضه اشهر واحد تقريبا كتب عن الموضوع ده في اللغه العربيه، بيتكلم عنوان الكتاب بتاعه انسان روح لا جسد. برضه بيتكلم على كلمه روح، محدش بيقول نفسه، ولو ان هو في اول فقره في الكتاب او في اول فصل في الكتاب بيتناول النقطه دي وبيحاول يشرح العيب اللي في اللغه العربيه في اللغات الانجليزيه والفرنسيه. علم النفس بسيكولوجي، علم الدراسات الروحيه او النفسيه اللي انا مقصودها سايكيك ساينس او سايكولوجي. بالفرنساوي الروح
والنفس مختلفين، او بالانجليزي كمان سول وسبيريت. السول اللي هي الروح، والسبيريت اللي هي النفس. التفرقه واضحه في اللغات اللاتينيه او الفرنسيه والانجليزيه على الاقل اللي انا اعرفهم، انما في اللغه العربيه من اول كتب طلعت لغايه اخر واحد دكتور رؤوف عبيد كلهم بقت حاجه لازمه يعني في اللغه العربيه انهم بيتكلموا عن الروح والمقصود بيها النفس. تمام؟ مفيش حاجه علميه كتير هتكلم عنها زي ما الدكتور سيد بيقول ان انا محاضراتي يعني بتميز بيها، بس برضه احب اكد على نقطه دايما يمكن بتكررها في كل محاضراتي، ان كل الكون اللي احنا شايفينه ده اهو ماده وطاقه، والماده والطاقه دي لا تفنى ولا تخلق من عدم، وبعدين بنتكلم بعد كده ماده وطاقه بيتبادلوا مع بعضهم شكل الظهور. وبنقول كمان بنضيف على كده ان المشاعر نفسها طاقه، المشاعر الانسانيه سواء الايجابيه او السلبيه دي طاقه. وبنقول ان بالمفهوم البدائي البسيط ده الطاقات دي لو رتبناها لازم هيكون المحبه والحب دي ارقى صفه موجوده وارقى حاجه موجوده وهدف للحياه في حد ذاته. الجسم البشري اللي هو الجسم الفيزيقي اللي احنا فيه ده ده جسم من عده اجسام بيتكون منها الباكج بتاع الانسان. مجرد الحصر يعني جسم علوي وجسم عقلي وعاطفي وجسم مادي. الروح هي روح الشعلة بتاعت الحياة، والنفس اللي هي كينونة نفسها بما فيها من خبرات وشخصيات متراكمة. لو أنا بتكلم عن نفس أو تجربة بشرية في القرن العشرين غير ما بتكلم عن تجربة بشرية في القرن العاشر أو قبل كده، زي ما الحضارة بتتطور، زي ما يكون واحد في مرحلة دراسية وانتقل لمرحلة دراسية متقدمة، نفس المنوال ده بيتقال على الناس اللي بتتكلم أو بتعتقد في نظرية إعادة التجسد أو الاستنساخ. أنا ببص لها على إن إحنا بنعيش مراحل وكل مرحلة لها هدف أو لها مناسبة. إحنا زي ما يكون إحنا دلوقتي في مجموعة في جيران في منطقة ساكنين مع بعض، وبعدين بننفصل ونقابل بعض بعد كده، وبعدين نخش مدارس، وبعد مدارس نخش جامعة، وبعد جامعة يبقى في حياة عملية. كل مرحلة من المراحل دي حياة، كل مرحلة من المراحل دي حياة. على نفس المنوال ده هو الارتباطات اللي بيننا وبين الحيوانات الأخرى. أنا نفس الشخص، بس أنا في الحياة اللي قبل كده أو في الحياة اللي بعد كده بما في ذلك من علاقات أسرية وعلاقات صداقة وعمل، كل دي بتبقى مرحلة. يعني مفيش بعد كده يعني في طبعا معزة خاصة للأب والأم والأحباء والحاجات دي، بس إحنا بنعيش مراحل. كل دول بالنسبة لنا مجرد شركاء في رحلة، وهيبقى في شركاء غيرهم وشركاء غيرهم. في النهاية مفيش غير تطور للأنفس دي كلها، مفيش بعد كده راجل وست حتى، كله بيبقى بيتطور للأشكال ما عندناش عنها معلومات كتيرة أكتر من إنها أنفس راقية يعني. فلما نتكلم عن الوساطة أو الظواهر الروحية، كلمة ظواهر روحية احنا زي ما قسمنا كده لازم هتكون علاقة بين نفس ونفس. المفهوم اللي احنا بنتكلم عنه انها نفس في العالم اللي احنا فيه مع نفس في العالم الآخر. ده مفهومي أنا للظواهر الروحية. كل ما يندرج نحو أي علاقة بين اتصال تام بين نفس في الحياة الأرضية ونفس في العالم الآخر، هي دي الظواهر الروحية الأساسية اللي بنتكلم عنها. هي دي الحاجات اللي بتخضع كمان للعلوم بتاعت الدراسات الروحية. الاتصالات الروحية دي لما بنفتح الباب بتاعها ما بتقتصرش على أنفس بشرية، ممكن يكون فيها برضه اتصال لكائنات راقية تانية، سواء كانت
مرشدة، أرواح مرشدة أو ملائكة. الاتصال الروحي ده ما هوش زي التجربة العلمية اللي لما بتكررها بنفس الظروف وبنفس الشروط تدي لك نفس النتيجة، لأنك بتتعامل مع كائنات حية، بتتعامل مع كائنات حية أرقى منك كمان، مش على نفس المستوى بتاعك، فما هماش تحت أمرك تستدعيهم، ما هماش دي كائنات لها ردود فعل خاصة بيها، ممكن رد الفعل يختلف من موقف لموقف. فالتجربة العلمية زي ما أنا قلت شروطها إنها لو اتكررت تحت نفس الشروط وبنفس الظروف لازم تدي نفس النتيجة، فهي نفس النتيجة موجودة، إن في اتصال بيحصل بين عالم آخر والعالم الآخر ده هو. بس نشيل الخبز ما دام مفيش. خلاص. لا مش فشرط تحقق نفس النتيجة بيحصل، بس نفس النتيجة زي ما قلت احنا بنتعامل مع كائن حي أرقى مننا. في حاجة كمان؟ شوية بس عشان نشوف. الله يكرمك. شايف الكاميرا؟ فالشرط العلمي بتاع ان نفس النتيجة بيتحقق بس مش بنفس الشكل، لأن احنا بنتعامل مع كائن حي آخر وكائن حي أرقى مننا كمان. فالاتصال الروحي ده نوع من أنواع العلاقات أو الظواهر الروحية. الاتصال الروحي ده هو في أنواع في رؤيتي أنا. أولها وأهمها وأكثرها شيوعا الوساطة الروحية أو الميديمشيب. لو بصينا في أي كتاب من كتب الوساطة الروحية، كل الكتب اللي أنا شفتها عربي أو أجنبي بتبتدي بالتصنيف ده، الوساطة الروحية. والوساطة الروحية بتنقسم لجزئين، جزء وساطة روحية عقلية وجزء وساطة روحية مادية. أشهر حاجة الوساطة الروحية العقلية، وأشهر مانيفستيشن لها اللي هو الجلاء بأنواعه. إحنا الحواس بتاعتنا متحددة في الجسم البشري بالحواس الخمسة المعروفة. أي حاجة بياند أو خارج نطاق الحواس الخمسة دول بتبقى بيحصل لها أي مانيفستيشن بأي طريقة، زي ما بقول دلوقتي بنسميها جلاء. فزي ما في بصر وسمع وشم وتذوق ولمس، نفس الخمس حواس دول لو حصل فيهم حاجة خارجة عن نطاق المحسوس أو المرئي تبقى تدخل في نطاق الجلاء. أولها وأشهرها الجلاء البصري. الجلاء البصري اللي هو طبعا الحاجات دي كلها بتتميز بحاجة، يعني الوساطة الروحية إنها تبع الشخص نفسه، يعني أنا بشوف الحاجة أو بسمعها أو بحس بيها، أنا بس اللي بشوفها، بقية الناس ما بتشوفهاش أو ما بتشعرش بيها. الجلاء البصري اللي هو بيتمتع به بعض الناس إنه بيقدر يشوف سواء مناظر أو أشخاص، سواء أرواح أو كائنات أخرى راقية. ممكن بتكون الرؤية في الخيال وهو يعني مغمض عينيه، وممكن تكون وهو قاعد في وسطينا كده وبيشوف الرؤية دي موجودة في وسطينا، بس محدش تاني شايفها غيره. بينقل عنها وصفها، بينقل عنها شكلها، تعبيراتها. الحاجة الثانية الجلاء السمعي، بتسمع كلمة أو بتسمع لفظ أو جملة، بتسمعها أنت لوحدك محدش تاني بيسمعها. ممكن بتكون مترابطة مع الجلاء السمعي، بتسمع الشخص اللي قدامك بيقول حاجة أو بيسأل حاجة أو بيرد على سؤال. الجلاء الحسي من غير ما تشوف أو تسمع، بتحس بوجود كائن، بتحس إن حد بيبص لك أو إن حد يعني موجود، زي ما تلتفت مرة واحدة كده عشان مثلا حسيت إن حد جنبك أو حاجة، بس يبقى إحساس قوي فعلا
له دلالات اخرى غير مجرد ان انت بتشوف حد. الوساطه الروحيه والعقليه دي الكليرفوينس والكلير اودينس والكلير سنتينس دول اشهر ثلاث اشكال للكلام تحت كلمه الوساطه الروحيه. في حاجات تانية برضو في الوساطات الروحية بتشمل حاجات يعني مش واردة كتير، بس على سبيل الحصر يعني موجودة في طبعا الكتاب بتاع الدكتور السيد ده الوساطة الروحية وكتب تانية كتير موجودة بالتفصيل، زي مثلا الكتابة التلقائية. بيكون الشخص اللي في الحالة دي بيجيله إلهام أو وحي، بيكتب رسالة ممكن يكتبها بلغة ما هوش هو فاميليار بيها، ممكن بدل الكتابة بيكون رسم، سواء رسم يعني مجرد حاجة صغيرة أو لوحات كاملة. الوساطات الروحية العقلية دي هي اللي ممكن بتنتظم فيها دوائر للدوائر الروحية للدراسة وللتمرين وللترقي روحيا يعني. هو ده الوسيلة لها، بتكون دايما الدوائر دي لازم تكون في وجود قائد للدايرة دي، لازم يكون فيها شيء من الاحترام والالتزام والإحساس بالمسؤولية من الناس اللي مشاركين فيها. لازم بيكون ملهاش أي غرض مادي، ملهاش أي غرض غير الارتقاء الروحي وغير منفعة الغير. غير كده ما تنتظرش منها أي تطور أو إن أنت تتطور فيها، لأن أنت بتتعامل مع كائنات أرقى هي أخرى ملهاش أي هدف غير الخير والمساعدة. فالهدف ده هي لو مش حاسة بيه فيك مش هتتعاون معاك، طالما في النية صافية وطالما في التزام وفي تواجد مستمر وصبر، النتائج بتبان على طول سواء طالت أو مدة أو فصل. دي الأنواع المختلفة أو المشهورة من المنتال ميديمشيب أو الوساطة الروحية العقلية. في بقى مانيفستيشن أو ظهورات بتبان بشكل كل الناس كل المجتمعين بيشوفوه أو كل المجتمعين بيسمعوه. دي بتبقى وساطة روحية مادية physical mediumship. أبسطها وأولها في كل التصنيفات الأعداد دي بتبقى في أجواء الإضاءة فيها طفيفة شوية، بتسمح بتجسدات بتبان في غير وجود الضوء القوي. أشهرها التجسدات على الوجه، تلاقي الشخص المتلقي ده وجهه بيبان عليه تفاصيل وجه الشخص اللي بيوصل الرسالة أو اللي موجود معانا. الصوت بتلاقي حد من اللي قاعدين صوته بيتحول إلى صوت الشخص اللي بيحاول يوصل رسالة برضو. في حاجات فيزيكال تلاقيها بنجيبها أو زي مثلا في يعني بيسموها تليبورت، يعني جلب أشياء أو اختفاء أشياء، تبقى حاجة فيزيكال برضو واضحة قدام الجميع، جسم صلب قدام الناس كلها أو whatever يعني الجسم ده إيه، يا إما يختفي يا إما يجي من فراغ. الأجسام نفسها تتحرك تروح أو تيجي، الدق أو الطرف، كل دي وسائل بتلجأ إليها الانتيتيز الثانية دي لإثبات أو للتدليل على وجودها يعني، أو أضواء أو الجالسين حد منهم يحس إن هو اتلمس، ولو إن ده بيبقى إحساس مش كامل يعني، لأنه بيبقى في شخص واحد مش في المجموعة كلها. الكتابة تلاقي الكتابة أو زي ما بيسموها إيه البتاع اللي فيها حروف أبجدية وسهم. أيوه تمام. أو الكتابة المباشرة، القلم بيكتب بنفسه على الورق أو الرسومات. أو أشهر حاجة ولو إن دي الكتب كلها بتقول إنها ما بتبانش كتير دلوقتي، اللي هو التجسد بالمادة الإكتوبلازم اللي بيفرزها الوسيط ده، بيبان يا إما جزء من الجسم أو جزء من الوجه، أو في حالات نادرة بيبان الشخص كامل. دي التقسيمة بين الوساطة الروحية العقلية والوساطة الروحية المادية.
أهم حاجة نسيت أقولها في الوساطة الروحية العقلية اللي هو الترانس، حالة الشخص من الموجودين يجيله روح الضيف اللي موجود معانا، يا إما يفضل الراجل الوسيط ده محتفظ بوعيه، إنما بيعبر عن أفكار أو جسمه بيستخدمه الضيف ده في التعبير عن أفكاره بالكلام وبالحركة. دي حاجات ناس كتير قوي شافتها، أنا شفتها كمان. أو بيبقى مغشي عليه تماما بحيث إن لما بتنتهي الجلسة ما بيفتكرش أي حاجة من الحاجات اللي هو قالها أو اتحدث عنها. الشيء الغريب إن الحاجات دي بتبقى بعد كده بتبقى مش عارف أقول إيه يعني أنا شفت مثلا واحدة ست كانت بتعاني مش من حمى يعني، بس لسه قايمة من حمى ومريضة وست كبيرة في السن مش صغيرة، وبعدين دخلت في ترانس وغابت خالص، والشخص اللي تملكها ده فضل متملكها حوالي ما يقرب من أكتر من نص ساعة قدامنا. في خلال النص ساعة دي كانت هي واقفة على رجليها، مش قاعدة على كرسي ولا حاجة، ورايحة وجاية وفايقة خالص، وكان شخص اللي كان راجل المتلبسة ده وبترد على الأسئلة وبتاع. وبعدين لما طلعت من الترانس كانت شكلها صحتها رضة وفايقة أكتر من لما كانت في الأول، وكانت منتعشة جدا يعني. كانت تجربة لطيفة يعني الحقيقة. بعد الكلمة اللي بقولها دي بتاعت الترانس ده، هي النقطة الثانية اللي بالترتيب يعني اللي بنتكلم عليه من الاتصال الروحي والوساطة الروحية هي العلاج الروحي. العلاج الروحي ده برضه بيتم من خلال وسيط. الوسيط ده بيبقى مجرد قناة بيوصل الطاقة الشفائية أو أسلوب الشفاء اللي بيتبع من الأرواح الطيبة اللي بتحاول إنها تشفي للشخص المصاب. ممكن يكون في لمس مباشر، ممكن الأمر ما بيحتاجش للمس مباشر، ممكن حالة الشفاء بتكون سريعة، ممكن تكون بطيئة، بتحتاج أكتر من جلسة. الناس اللي عندها جلاء بصري كلها أو معظمهم يعني بيشهدوا تغير في الطاقة أو الهالة اللي حوالين الجسم بتاع الشخص المعالج، بيشوفوا انتقال طاقة من الشخص المعالج للشخص المريض. واكتر من كده كمان ممكن العلاج الروحي ده يبقى عن بعد، يعني مش ضروري الشخص المعالج والشخص المريض يكونوا في مكان واحد. الحاجة اللي أنا بشوفها بقى من الحاجات اللي يعني غير التصنيف ده اللي ما بعدتش كتير عن الكتب بتكتبه، بيحطوا تحت الظواهر الميديم شيب، يحطوا الخروج من الجسد أو الإسقاط النجمي، الأسترال بروجكشن. الأسترال بروجكشن دي تجربة شخصية فردية ما لهاش دعوة بأي روح تانية أو أي ما حصلش فيه اتصال بين روح تانية. دي بتبقى تجربة شخصية بالتمرين الإنسان ممكن يوصل لها. ممكن النفس تنفصل عن الجسد وتسبح يعني في مسافات ممكن تكون قصيرة وممكن تكون